من سلطك علي يا بضيعة؟ أحسن أرجوك سأختلف. إذا لم تعترف بالحقيقة سأقتلك، بل يجب أن أقتلك يا فارا. أحسن لحظة سأختلف. من قتلتني ماذا تستفيد من قتلي؟ السر سيموت معي. إنني أحذرك. أرجوك حسن، أنا ضحية مثلك. صدقني، لا دخل لي بكل ما يجري. لا دخل لي بكل ما يجري حسن، صدقني. أيتها لفعة، لا تتمسكني، قول الحقيقة وإلا كفى. كفى حسن، أرجوك كفى. يكفيني ما حصل، يكفيني ما حصل. حبيبي حسن، أرجوك اهدأ واسمعني جيدا. أنا مخطئة، وأنا أتحمل المسؤولية لأنني أحضرتك إلى هنا وحصل الذي حصل، ولكن تأكد بأننا نحن الاثنين كنا ضحية لمؤامرة دنيئة. صدقني. ابتعد عني، إنك أسوأ ممثلة شاهدتها. أرجوك حسن، أرجوك حسن أن تعطيني فرصة لكي أوضح الصورة على حقيقتها.